هلا بالاصدقاء، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. الله يسعد لي اياكم ويسعد لي الجميع. اليوم اخواتي رحلتنا من محطة كاراكوي الى امينونو. راح نفرجيكم الاجواء ونعمل جولة مع بعض. Let's go. اخواتي لا تنسوا ال like والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل شيء جديد. الله يسعد لي اياكم ويسعد لي الجميع يا رب. هاي هيك اخواتي طريقنا نظامي. هاي سكة الترامفاي وعم نمشي هلا على الجسر. like واشتراك في القناة اخواتي وفعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل شيء جديد. الله يسعد لي اياكم يا رب، وتفرجوا اخواتي واستمتعوا وربي يسعد الجميع. طمنونا عليكم ان شاء الله بخير، الامور طيبة، عساكم الله بخير. هاي الناس هون تلزم الأواخر، شايفين اخواتي؟ هاي مكان الجسر، هذا الجسر كلياته راح نمشي للأخير. لأكتب اسمك يا بلادي يا الشمس الما بتغيب. كملوها اخواتي. هاي القطار، هاي صيادين السمك. هاي ما شاء الله شغالة يا كريم. نعمة السكمة، السمكات اكلين الاكلات مطلع له الصيادة فاضي. يلا الله يعوضه خير. هون هاي الامور اخواتي. هاي جسر، هذا الجسر هذا كمان بنمشي عليه، والجسر الثاني كمان بنمشي عليه اخواتي. في رزق، في رزق. اخواتي وحبايب القلب، ربي يسعد لي اياكم، يسعد لي الجميع والله. تحياتي لكل شي حدا عم شاهد الفيديوهات وعم حط لنا like وعم بشترك في القناة وفعل زر الجرس. شكرا من القلب والله. الشمس. هاي جلطاي، شايفينه اخواتي؟ هاي جلطاي. هلا يا النادي تعجبك واني بس بهواك. هدول الباصات اخواتي حكينا عليهم قبل هالمرة. لو حدا اجى اسطنبول، اذا مالك مستعجل مثلا حابب تشوف الدنيا، تطلع بال شو اسمه، تطلع بالمتروبيس، وين بدك هذا بوديك، وين بدك معلم بياخدك. يعني في لهم طبعا ارقام، تكتب اسم المنطقة مثلا، يطلع لك الرقم مع اسم الباص مع كل شيء اخواتي. هذا بدك كارت اسطنبول طبعا، يعني حصرا لازم يكون معك كارت اسطنبول. كارت اسطنبول بس من وجد امورك محلولة هون في البلد. سمك وسموك. وعندكم كمان الترامفايات كمان للمواصلات كمان حلوة، شفتوهم؟ هاي بتفتل فيك كل شي من أكسراي، يوسف باشا، زيتون بورنو، مالتر، مال مالتر، كلياتها الترامفاي بتطلع عليها. اشتري لك كارت اسطنبول وعبيه ب 300 ورقة، باخدك وين ما بدك وبجيبك وين ما بدك. وهيك اخواتي هلا بكون وين وصلنا؟ على امينونو. كنا بكاراكوي ورا، كنا بكاراكوي، هلا نزلنا لهون على امينونو. Sorry sorry sorry. هاي الجامع هلا كمان بنعدي هلا من جنبه. هذا الحج مين بيعرفه؟ إذا حدا جاي على تركيا بيعرفه، عصر الليمون. شايفين؟ أجواء حلوة والطبيعة حلوة. شايفين اخواتي الأجانب مكيفين. هيك هيك كمان اخواتي شوفوا الأجواء. هاي الساحة، هاي هدول الصيادين السمك يلي شفتوهم، هاي هنيك صيادين السمك يلي شفتوهم اخواتي، كل اللي عم بصطاد من هنيك عم بجيب لهون. هون شوي قلي لف للشباب وعطي يا شباب، يلي بلحي حاله بلحي واللي ما بلحي راحت عليه. هاي هيك اخواتي هلا بننزل بنفرجيكم كمان الاجواء تحت على الناس العالم شلون عم تاكل السمك وما سمك. اجواء يعني حلوه. هيك. وتحت هنيك كمان كذلك الأمر، كمان سمك وما سمك وأراجيل وكافة ومشاريب وكل شي موجود. هاي هون أجوكم، هون بتاكل معلم السمكات من هون، بتقوم إذا بدك تتحلى. هون في عالم عم بتبيع لقم وما لقم، مش مقلي على قولاتهم. هاي شو اسمه محلات السمك وما سمك. تخلص امورك وتظبط وضعك، تاكل بتشد حالك بتضل ماشي. هاي الذرة وما ذرة كمان، هذا المخلل، مخلل لفت. هون السمك في باركات هيك جوا قدام هالبحريات، بتبرك يا معلم بتظبط امورك. اجواء حلوة، انت والعيلة ويا كريم يا رب. هاي اخواتي هلا راح اصور لكم كمان بالداخل محل اللبس وما لبس. راح ننزل. اخواتي لا تنسونا من اللايك والاشتراك في القناة، ربي يسعدكم ويسعد لي الجميع، وتحياتي للناس الطيبة والله. الاشتراك في القناة اخواتي، وابعتوا الفيديو للناس، شيرونا الفيديو عندكم للاصدقاء للحبايب للغوالي، ومنكم ان شاء الله ومننا تستفيدوا ومنكم نستفيد. هاي هيك نزلنا كمان اخواتي. هون هذا كمان ملابس، ما الملابس القبعات، شايف شناتي ما شناتي، هدول الشناط بتاع النساء، العاب بتاع اطفال. شايفين اخواتي هاي المحلات، محل حلقوم ما حلقوم، ها بارفان ما بارفان. شايفين اخواتي كمار، شناتي، احذية، ساعات، ها ملابس. ها بسلم عليكم، سلمنا عليه مردودة اسرع من رصاص البارودة يا حبيب. شايفين هاي الملابس ما الملابس، أحذية ما أحذية، خفافات، شحاطات، نكاشات، حي الله طعم خمسة، قرب يا معلم. هاي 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 هاي. هلو بنا برا. واي واي، احلى شباب. هاي هون اخواتي عند الجامع مثل ما قلت لكم. شكريا شكريا ثانية. اخواتي كنت بدي انهي الفيديو، بس ما شفت هيك هاي الشوفة قلت نفرجيكم الاجواء. هاي ليلنا ليلنا، هاي ليلنا، هاي ليلنا. شباب امورهم طيبة. ايوه هذا هو المطلوب. هاي قدي، هاي هاي قدي، هاي قدي، هاي قدي. شايفين على الأجواء أخواتي وعلى الطبيعة. هذا الجامع أخواتي كمان من أجمل الجوامع اللي بتشوفوها بتركيا. وهذا سوق أمينونو أخواتي، مثل ما لكم شايفين الشايات، البهارات، الاستيكانات، الفناجيل، الهدايا، كل شي بتلاقوه بهذا الشارع. حتى الشغلات الرمضانية يلي بده ياخذ شغلات لرمضان كذا كله موجود اخواتي. ناخذ لنا جولة كمان جوا، تكرم عينيكم تتدللوا. لا لا بشار، ايش عم تسوي هون؟ بشار الاسد انهزم. على راسي والله، تحياتي اخواتي، ربي يسعد لي اياكم، يسعد لي الجميع. هاي هون اخواتي الاسعار حلوه والله، شايفين؟ حتى الحلقوم 140 ليرة على الدواء يا معلم، بشي القازوز بارد. شايفيني اخواتي؟ هاي الاجواء. هذا يا حرام صاحب الكافيه، هذا احترقت الكافيه يا حرام يلي عنده، الله يجبر مصيبته يا رب ويكون معه، الله ييسر عليه وييسر علينا يا رب. اخواتي like واشتراك في القناة، والله يسعد لي اياكم، تفعيل زر الجرس وحتى يصلكم كل شيء جديد، وربي يسعد لي اياكم ويسعد لي الجميع يا رب. كفو والله، كفو من الجميع. Verdi ki 405. Hadi bakalım. هذا الشارع اخواتي اسمه رستم باشا. يا حاج صبح صبح. صفرة صفوري. العالم زعلانة حزنانة. أمينونو وما أدراك ما أمينونو. زحمة اخواتي، هذا الشارع مين ما يدخل زحمة، ما حدا يطلع منه علي الحلال، ما تحسن تمشي. هاي قهوة محمد افندي، اي حدا بيجي لهون كمان. هاي الكافيه، هاي القهوة تبعيته مشهورة كتير. بدنا ندخل لجوا على سوق المصري، نظبط الوضع. هاي جدي، هاي هاي جدي، هاي جدي. هاي سوق المصري اخواتي، سوق المصري مثل ما لكم شايفين له المداخل والمخارج. اول مدخل، ثاني، ثالث، رابع. هذا الفيديو اخواتي طويل، بتمنى من الجميع يشاهد الفيديو ويستمتع، وربي يسعد لي اياكم ويسعد لي الجميع. اخواتي كمان في نصيحة لكم كمان، اللي بزور هذا لهون، هذا المكان، هذا المكان كل شيء فيه رخيص، مثل العسل، مثل الجبن، مثل اللبن، يعني اسعاره كتير حلوة. حتى الزيتون، مال الزيتون، كل شيء فيه اسعاره كمان حلوة. هاي زيتون. يعني لو كان كمان دقت، يعني بتدوق تشتري. وهي هيك اخواتي طلعت انا. هيك مبين ولا ماني مبين؟ وهيك لهون اخواتي بكون انتهى الفيديو، وربي يسعد لي اياكم ويسعد لي الجميع يا رب. بتمنى من الجميع الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل شيء جديد. وباي باي يا اصدقاء. وهيك لهون بكون انتهى الفيديو اخواتي.